والآن مع محاضرة يلقيها دكتور هيثم عبدالعزيز instructor Alexandria at the Faculty of Dentistry, Alexandria University. تفضل. السلام عليكم and a very good evening to everyone. احنا آخر جزء في اليوم وكتير منكم أنا عارف إن هو قاعد عشان ومجهد وتعبان واليوم كان طويل. I would as much as possible try to make it concise, short and to the target. أنا هيثم عبدالعزيز العطار هتكلم النهارده في topic a little bit out of the norm of the engineering. أنا عارف الباك جراوند بتاعت معظم الناس هنا engineering والتوبيك بتاعي based على الاكسبرتيز بتاعتي والباك جراوند بتاعتي a little bit of the engineering. Yet it would be relevant لينا كلنا. Now the title of the topic is pay yourself back. ومعنى الكلام ده في كلام عادي كده ومن فيدباك من حد من الناس سألتها بره ما يعرفش انا كنت هتكلم في ايه. قال لي اكيد هتتكلم في حاجه تديني financial asset، تديني financial benefit. وفي الحقيقه الحاجه اللي انا هتكلم فيها النهارده هي بالظبط ضد المعنى بتاع الفاينانس، ضد الفاينانشال بنفيت. انا هبتدي كلامي ببروجكشن على الفيوتشر. انا بحب استخدم بروجكشن of this timeline projection عشان بيوضح شويه الفاليو بتاعت الكلام اللي هتكلم فيه. وسبيسيفيكلي in 15 years from now، كمان 15 سنه by almost the time of 2030 2025 هيكون الصوره متغيره completely. The whole look of the society هتكون حاجه مختلفه. خليني اديكم كده مثال من ناحيه engineering ومن ناحيه medical ومن ناحيه life او sociological. وابتدي دايما بالحاجه اللي relevant ليا من ناحيه medical. احنا في المجال الطبي بشكل عام عندنا معظم المشكله مبنيه على المايكرو ليفل بروبلمز. يعني ايه المايكرو ليفل بروبلمز؟ يعني ان الديزيز بروسيس، عمليه المرض بتحصل في سكيل صغير قوي بالنسبه للتريتمنت بروسيس. التريتمنت بروسيس بتحصل في سكيل اكبر. المثال البسيط جدا الدكتور مصطفى السيد اشار عليه ان الكانسر takes place on cellular level، يعني السرطان بيحصل على مستوى الخلايا. والتريتمنت is always on the level of organs زي ما احنا بنعرف، يعني بتكون على مستوى العضو. فدايما باذي خلايا من الجسم مع الخلايا الثانيه. انا في مجال طب الاسنان عندي التوث نفسها وعلى السكيل اوف ذا توث بيحصل تسوس. كلكم عارفين القصه من وجهه نظر بسيطه، يعني بيحصل تسوس واحنا بنعالج التسوس بان احنا نشيل الاريا الانفكتد دي ونحط مكانها حشو. في البروسيس واحنا بنشيل بنأذي بقيه التوث ستراكشر. Every single aspect of medicine، كل فروع الطب هيحصل فيها this simple change انتوا سبب فيه، الانجينيرز هم سبب فيه. في 2008 حضرت ورك شوب لمده 3 ايام في الجامعه اليابانيه، وكانت فكره الورك شوب المايكرو بايو روبوتكس، يعني الروبوتات الحيويه الصغيره الحجم، صغيره جدا، مايكرو ونانو روبوتكس. According to an article اتناقشنا فيه يوم الورك شوب، كان الدكتور ياباني جايبه. According to an article by 2028 يعني اقل من 20 سنه هيحصل التالي. هيكون عندنا نانو ومايكرو روبوتكس that will treat every single thing. شايفين الصوره دي؟ الصوره دي هي an example of a micro robotic بيشتغل على السيل ليفل. الخليه اللي موجوده هنا دي RBC، يعني خليه دم حمراء. وخلايا الدم الحمراء بيحصل فيها من اشهر الديزيزز الانيميا، يعني الخلايا دي ما بيبقاش فيها هيموجلوبين كفايه. مايكرو روبوتكس هتدخل سبيسيفيكلي للخلايا دي، تدخل تعمل لها انجكشن، وده اللي موجود في الصوره. كونسبت ايديا فيري سمبل وفيري كونسايس وهتحل المشكله كلها. Another example is AIDS. AIDS immune deficiency disorder، مرض نقص المناعه. فكرته ان في خلايا معينه ما بتشتغلش عندنا، بيحصل عندها دامج، ودي المرض اللي مواجه العالم كله دلوقتي. الايدز هيتحل بنفس الطريقه. مايكرو روبوتكس بتدخل في الخلايا وبتعمل انجكشن لماتيريال توقف البروسيس بتاعت الفيروس ديفلوبمنت. في كل خليه مايكرو روبوتك صغير يدخل يحل المشكله. By 2030 هتتحل المشكله. Second example is this picture. انتوا عارفين و very aware of facial recognition systems. Facial recognition systems مبنيه على نقط معينه في الوش that are now progressing للجسم that could recognize movements, expressions, certain emotions and needs. معنى كلامي ايه بكل بساطه؟ In the very near future actually في حاجات منها applied دلوقتي. اللابتوب بتاعك هيبقى عارف ان انت اللي قاعد عليه. الباب بتاع البيت هيبقى عارف ان انت اللي داخل. According to مش بس الكورنيا ولا بس
الثumb الفينجر برنت according to lots of recognition systems لدرجه ان الروبوت اللي انت بتستعمله في المستشفى او اللي انت بتستعمله في البيت او في المصنع الروبوت will be able to recognize اذا كنت انت متضايق ولا مش متضايق and will help you solve the problem whatever the problem is according to facial recognition systems. By 2030 هيحصل عندنا another change which is the change of devices around. الثلاجات والغسالات والافران وكل الهاوسهولد devices هتبقى smart devices and they are all going to be connected. الصورة دي concept idea of a Samsung fridge. ثلاجة سامسونج فكرة بسيطة جدا. الثلاجة هتبقى connected بالحساب بتاع البنك بتاعك وconnected بالسوبر ماركت. البيض قل عندي النهارده الثلاجة هتبعت مسج للسوبر ماركت البيض قل عندي النهارده. تجيب لك بيض في البيت وتاخد فلوس من الحساب. واحنا بره البروسس. قالت عندك حاجة تانية انت عندك مكون معين عندك عزومة على الكالندر بتاعتك اللي متسجلة على السمارت فون بتاعك عندك عزومة هتحتاج فيها اكل او هتحتاج فيها كيك التلاجة هتديفاين انك انت محتاج في اليوم ده الكمية دي and it will automatically send لسوبر ماركت او ريسورس يبعت لك للبيت حد يعمل ابلودنج للحاجة دي وتطلع فوق في التلاجة موجودة عندك. This is how easy it would be. This is applicable. انا مش بقول كلام صعب قوي انتوا كلكم from an engineering point of view بتفكروا ده applicable. signals بتتبعت بamount of weight بريكوجنيشن للحاجه اللي موجوده ويحصل recognition لان عندي deficiency of this thing. Another example is a very simple example موجود في حياتنا دلوقتي which is tablets and touch everything. انا دايما بقولها كده touch everything. بقى عندنا touch screens في التلفزيون وتاتش سكرين في التابلت تاتش سكرين في الكمبيوتر تاتش سكرين في الساعه تاتش سكرين في الايبود تاتش سكرين in every single thing. The touch technology is not simply بس فكره التاتش اللي بتسهل ان الحاجه يبقى شكلها حلو and appealing or attractive or aesthetic. It easifies life. تخيلوا انا بتكلم معاكم كده instead of ان انا ماسك مايكروفون ان انا باخد a very thin chip and I incorporate the chip لحته في الباليت بتاعي فوق في بوقي. أو a very thin chip that is incorporated في النظارة. And instead of بس إن ال touch technology is used to enhance technological uses, touch technology will be in every single aspect. في البيت وأنت بتذاكر وأنت بتتكلم وأنت بتcommunicate with every single detail and aspect. Touch technology في concept ideas هتبقى موجودة على ال surfaces. يعني المبنى عليه touch devices عليه touch receptors. الاحواض التويلتس every single detail هيبقى عليه touch. المنيو بتاعت المطعم هيبقى عليه touch aspects. و these touch devices are very easy to enhance, very easy to develop لدرجة ان هي تبقى also cheap to use. This is an example. Another example is which is also applied. أنا سميته حاجة مختلفة. أنتوا عارفين الآيفون عاملين ال Siri software. A smart, intelligent software that deals with humans and tries to easify communication. أنا سميته حاجة جديدة هيبقى اسمه جري أو فري أو نيري. The idea is an emotional, intelligent software يسهل عليها الكوميونيكيشن. Notice the effects of this. Instead of إنك أنت تتصل بصاحبك تقول له أنا نفسي أغير جو وتعالى نروح في حتة قول لي اقتراح. You will have this electronic version of a friend, electronic version of a colleague, electronic version of someone to consult. An electronic version of someone تاخد رأيه في حاجة كبيرة في مشكلة عندك. This device will be connected لكل حاجة. تقدر تاخد عليها المواعيد بتاعتك، تقدر تغير عليها المشاكل etc. تقدر تحل عليها حاجات، تقدر تبعت لها انك انت عندك concern in one or two things. 2030 أنا بكلمكم في age range هنا أكبرنا مثلا هيكون وصل إن هو يبقى عنده 55 60 سنة. The difference will not be much. يعني احنا كلنا نبقى fully aware و fully functional. In a couple of years الزمن اللي احنا فيه والحمد لله من علامات تقارب من علامات الساعة تقارب الزمن فاحنا خلاص يعني in a couple of years you will see those developments. Another development is indirect application of smart houses. Smart houses that will have hologramic three-dimensional views of everything. النهارده انا قاعد وده موجود في مباني دلوقتي في دبي. انت قاعد وعايز تغير الفيو بتاع الحيطة دي. Instead of ان انا عندي فيو حيطة كده انا عايز اعملها حوض سمك. Instead of ان انا عندي view of something that is dull, the color is annoying, عايز اغير اللون، عايز اغير الشكل. Those smart changes will enhance
the easy aspect of our life، هتخلي حياتنا مريحه واسهل. حاجه ثانيه الترانسبورتيشن بتاعتنا، العربيات بتاعتنا تبقى كلها سمارت كارز. Cars will know where to park themselves, where to go, where to fuel themselves. كل حاجه تبقى electronically automated لدرجه انك انت مش محتاج تبادر العربيه دي انت تركنها فين ولا تاخدها منين ولا تحطها فين بعد كده. Things will be a lot easier. 2030 الحياه technologically speaking هتبقى احسن. Now let's talk a bit of reality. 2030 jobs will change. الشغلانات اللي احنا شايفينها دلوقتي are the prevailing will be not. الشغلانات اللي احنا شايفينها دلوقتي هم اكتر profitable will be not. An example is مهندسين بترول. مهندسين البترول are a very good example تخصص وانتوا كمان ادرى مني كويس قوي. In the coming years هيبقى الاحتياج له اقل، مش هينتهي ابدا بس in the coming years الاحتياج هيبقى له اقل. ليه؟ Because of the limitedness of this resource, natural gas or oil. Another example is myself. الشغلانه بتاعتنا احنا as medical practitioners, as dentists, as pharmacists. كل الجوب دي will have other added professions ارخص وefficient اكتر وautomated that will make our job not of the much use and need. But on the contrary, computer technology, communicative technology, and electronic communication will be the core of everything. الناس اللي بتشتغل في computer sciences and communication هو ده الفيوتشر. This is the very simple, very direct future development. كل الكلام ده is promising, is interesting, but yet comes in comparison another thought. العالم is developing in certain directions. Let me tell you an example. في 2030